السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه اللي هي محبوب الجماهير وهو الطاكوس. نتمنى يعجبكم. نحتاجو كمقادير بالنسبه للطاكوس. غنحتاجو الكفته ديال البكري، غنحتاجو صدر الدجاج مقطع على هذا الشكل مربعات. الكميه تتبقى على حسب الرغبه، على عدد الاشخاص اللي عندك في الدار. نحتاجو بصله كبيره مشلضه على هذا الشكل. غنحتاجو التتبيله ديال الدجاج، غيكون فيها معلقه صغيره ديال توابل شاورما، معلقه صغيره ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال فلفل اسود، نص معلقه ديال الكركم، نص معلقه الملحه، وربع معلقه ديال الهريسه، وواحد مرق الدجاج، و جوج ديال اليوغورت مسوسين. بالنسبه للتتبيله ديال اللحم غنحتاجو فيها نصف ملعقه ديال التتبيله ديال الكفته، شويه ديال البابريكا، شويه فلفل اسود، شويه الكمون، شويه الهريسه، وواحد مربع ديال المرق ديال البكري. غندوزو دابا باش نتبلو الدجاج ديالنا كيف غتشوفوا. خصو يرقاد على الاقل واحد الساعه ديال المكانه، على انت واش قديتي. غنضيفو دانون طبيعي، غنضيفو التوابل ديالنا، غنحركو على هذا الشكل هذا حتى يتلبس لينا كامل. غنبدا نحركو فيه على هذا الشكل حتى نتاكدوا بلا ديك التتبيله اللي درنا وداك يوغورت كله تلبس لينا بالدجاج. كيف قلت لكم، قد ما بقى قد ما مزيان، قد ما بقى زعما داخله هاد التوابل قد ما مزيان، على الاقل ساعه د المكانه. صافي دابا بعد ما سالينا هادشي غنخليوه على جنب، وغندوزو دابا باش نطيبو الكفته. غندوزو دابا باش نشحرو الكفته. نحتاجو شويه ديال البصله، غنضيفو شويه من زيت الزيتون وشويه من زيت المائده، غنخليوها تشحر مزيان على هذا الشكل. هي قد ما تشحرات قد ما مزيان باش كتجي ما كتبانش وكتجي بنينه. غنخليها انا تحمر. تجي بحال هكا. كنضيف عليها شويه ديال الثومه، كنضيف الكفته، كنضيف مكعب مرق البكري، كنضيف التوابل، كنحرك الكل حتى يتشحر ليا مزيان.
كنبدا نشحر على هاد الطريقه هذه. الكميه كتبقى على حسب الرغبه، كل واحد والافراد اللي عنده في الدار. بعد ما كتشحر ليا بحال هكا غنطفي عليها وغنخليها تبرد على جنب، وندوزو نشحرو الدجاج. دابا الدجاج غنديرو البصله، غنضيفو شويه من زيت المائده وشويه من زيت الزيتون، غنشحرو بصله بحال في الاول نيت بحال نفس الطريقه. غنضيفو الثومه، جوج فصوص بحال هكاك ديال الثومه، بعد ما تشحرت لي البصله غنضيف الدجاج بحال هكا، تيكون شرب ليا ديك التتبيله اللي درت ليه. كنشحرو على عافيه عاليه شويه باش ما يطلقناش داك الماء ديالو. كيجي مشحر على هذا الشكل هذا، كتجي ديك لاصوص باينه باش ما كيجيش ناشف. دابا غادي نطفي عليه. بنات الفريت كنديروا الزيت في شي طاوه بحال هكا، كنقليو الفريت اللي غنحتاجو. كنظن كلشي كيعرف يقلي الفريت. انا الفريت كناخدها على برا باش كتجيني ناشفه وما كيجينيش طاكوس مزيت ولا فيه شي حاجه بحال هكا، تيجيني ناشف وفيه لي صوص اللي انا بغيت. كنكمل نقلي على هذا الشكل هذا حتى تنسالي الكميه اللي عندي كامله على هذا الشكل. من بعد ندوزو باش نجمعو طاكوس. من بعد ما شحرنا الدجاج كيولي على هذا الشكل هذا بعد ما برد، والكفته والفريت، ونحتاجو جبن سندويشات، ونحتاجو خبز تورتيلا ولا خبز تاكوس كيف معروف، ونحتاجو لاصوص الجيريان معروف. لاصوص الجيريان الا ما كانش في تاكوس بحال ما كاينش. غندير انا المايونيز على حسب ما لين الدار كيبغيوش لي صوص بزاف، غندير صوص وحده ولا صوص مايونيز. باربيكيو كيبغيوها غير شي وحدين. من بعد نشوف.
من بعد ما دوزتو في البانيني كيجي على هذا الشكل هذا، كنرافقو بلي صوص، لاصوص الجيريان ولا صوص باربيكيو والفريت، كيجي غزال. انا غندوز نقسمو معكم باش تشوفو كيجي من الداخل، كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى تجربوه وتكتبوا لي في لي كومونتير كي جاكم، كيجي رائع حسن ديال الزنقه. ما تنساونيش البنات بجيم بشي كومونتير زوين بحالكم.